Closely guarded by security, Mahatma Gandhi pays a visit to Bengal. برداء الدوتي الهندي التقليدي الأبيض الذي يغطي جسداً نحيلاً، عاش المهاتما غاندي يحارب الظلم بالرحمة والقمع بالمقاومة السلبية، فكان مؤسس ما عرف في عالم السياسة بفلسفة اللا عنف، والتي أطلق عليها الساتياغراها، وتعني الثبات على الحقيقة، وهي مبدأ الحب، فهي لا تؤدي إلى كره من نقاومه، وهي كما وصفها القوة بأجلى صورها، لأن من يتعرض للأذى بسبب موقفه الثابت على الحق ولا يرد العنف بمثله، ولا يسمح للبغض أو الرغبة في الانتقام بالتسلل إلى نفسه، فهو إنسان قوي جدا. بهذا الفكر المسالم قوي الإرادة أثبت غاندي أنه لا حق يضيع وراءه مطالب، واستطاع الدفع بشعبه في طريق استقلال شبه القارة الهندية من قبضة الحكم البريطاني. ولد مهندس كرمشاند غاندي الملقب بالمهاتما، أي صاحب النفس العظيمة أو القديس، في 2 أكتوبر لعام 1869 في إمارة بورباندر شمال غربي الهند، من عائلة محافظة لها باع طويل في العمل السياسي، حيث شغل جده ومن بعده والده منصب رئيس وزراء الإمارة. وكانت والدته سيدة شديدة التدين غرست فيه الأخلاق الهندوسية بقوة. سافر إلى بريطانيا لدراسة المحاماة، وعندما حصل على شهادته الجامعية عاد إلى الهند عام 1891، والتي لم يمكث فيها سوى عامين لم يقابله فيهما سوى الفشل، فأبحر إلى جنوب إفريقيا للعمل بمكتب للمحاماة في محافظة ناتال بنية البقاء لعام واحد. كانت جنوب إفريقيا في ذلك الوقت أيضاً مستعمرة بريطانية، وكانت تعج بالمهاجرين الهنود الذين كانوا يعانون من اضطهاد وسوء معاملة البريطانيين، الوضع الذي أخذ بغاندي إلى أن يعيش 21 عاماً يدافع عن أبناء جاليته هناك. أنشأ خلالها الكونغرس الهندي لمحاربة التمييز بكل أشكاله وتطوير فكرة الاحتجاج المدني اللاعنفي، وبالفعل أجبرت قدرته على تعبئة الجماهير السلطات البريطانية على التفاوض بل والتنازل في نهاية المطاف. بعد أن عاد إلى الهند عام 1915 أصبح الزعيم الأكثر شعبية في غضون سنوات من العمل الوطني في كفاح الطبقية من جهة والاستعمار من جهة أخرى. وفي عام 1943 قبل غاندي طلب السلطات البريطانية مساعدة الهند في الحرب على دول المحور مقابل نيل استقلالها بعد ذلك، وقال جملته الشهيرة مخاطباً الإنجليز: اتركوا الهند وأنتم أسياد. تحققت أهداف غاندي عندما أضعفت الحرب العالمية الثانية قبضة بريطانيا على إمبراطوريتها، وحصل على استقلال بلاده عام 1947، لكن آمله في تعايش الهندوس مع المسلمين تحت دولة واحدة تبددت عندما انقسمت البلاد في 16 من أغسطس من نفس العام إلى دولتين، الهند وباكستان، وزاد ألمه تصاعد التوتر بين الجارتين بشأن كشمير. لكن دعواته لاحترام الأقلية المسلمة في الإقليم الهندي لم تلقى إعجاب بعض الفئات الهندوسية المتعصبة، واعتبروها خيانة عظمى للهندوسية. وفي 30 من يناير لعام 1948 نجحت محاولة اغتياله الخامسة ليسقط المهاتما غاندي صارعاً عن عمر ناهز 79، تاركاً للجميع كلماته الأخيرة التي قالها بعد محاولة اغتياله الأولى: إذا سقطت ضحية رصاصة من أحد المغتالين فلن أكون غاضبة، لأن الرب في داخلي وفي شفتي.